السؤال ميريتي شفنا كانت لازم تكون نتيجة خيرة صار ضيعنا برشا سورتو بريمير ميتون كنا نجمو نقتلو ترحم تاعنا من البريمير ميتون فما اوتوماتيزم كبير شفنا اليوم فما برشا جرينتا ذاك اللي خلتنا بلوز او موان نسهلو الماتش على رواحنا اليوم تحت وحدك ديجا في الوسط مش ارتحت ما لعبتش وحدي ابريتو الياس وكشريدة عملوا ماتش كبير زادة تصور ذي الكل اللي يخلي الاولاد الكل يخدموا يخلي الاولاد يحطوا اوبجيكتيف باهي في الكان هذايا ان شاء الله ان شاء الله جاي خير. باش دي كوميم تجي تربح في شامبيون دو موند في بلاد وسي با دوني توجور ديجا. الحمد لله جو بونس اون افي اون بيل فيكتوار ميم ما كانش ماتش ساهل في شامبيون دو موند الحمد لله النتيجه ايجابيه توا نكملوا نخدموا اون بريبار بيان لا كوب دافريك ان شاء الله. وي الحمد لله قبل كل شيء. الحمد لله عملنا مجهود باهي اليوم تربح باهي شفتوه من زوز بلدان ما مردود مشارف المنتخب التونسي كذلك المنتخب الكرواتي ان شاء الله نبنيو على الحاجات الباهيه ونصلحوا الحاجات اللي غلطنا فيهم اليوم شويه ولو بلوز امبورتون هذه بريباراسيون عندنا لو 24 جوي لو 24 جوان هو اهم ماتش الاولاني باش نفتتحوا به الكوب دافريك ان شاء الله نروحوا به من عندنا ان شاء الله. تحس مازالوا فما دي لاكوب بالنسبه للديفونس ولا يلزمنا اكثر وقت؟ لا الديفونس صافي توا 12 نعرفوا بعضنا لي جوار معناتها اللي قاعدين نلعبوا بدينا نسنسوا بعضنا بالكدا ممكن تعرف باهي ساعات كي نقعدوا برشا في ليكيب ناسيونال لونتونت بيناتنا تكثر ونفهموا بعضنا حاجه باهي الديفونس قاعده تحسن من ماتش لماتش الاغلاط ديما باش تصير هذيك كره القدم فيها الاغلاط مي نحن نحاولوا الماكسيموم نصلحوا اغلاطنا ونبنيوا على الحاجات الباهية ان شاء الله نقعدوا الجمهور التونسي في كاس افريقيا كاس افريقيا هذايا ان شاء الله باذن الله نعملوا حاجه باهية ونفرحوا تونس ان شاء الله. انا ريستي سوليد On a joué contre une très bonne équipe qui joue bien au ballon. Donc voilà, on a joué avec nos moyens, avec intelligence. Et voilà, le résultat est bon. Donc c'est bien pour préparer la Coupe d'Afrique. C'est possible de venir et gagner le vice-champion. Oui, c'est dur. Hein, surtout qu'il y a la Boubilde, chez Doul Koriyes. Donc, l'Esme Def à Bilde. Parfois, dans les sorties de balle, on a eu un peu de difficultés. Mais Hamdoul, contre cette équipe, c'est un bon résultat. Hamdoul. Non, ça fait plaisir. Après voilà, nous on savait, on s'attendait à un gros match. On joue face au vice-champion du monde, donc on est resté concentré, appliqué. On a très bien défendu. On a eu beaucoup d'actions, mais voilà, on a su rester concentré. On a gagné ce match avec de l'envie et de l'application.